السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ رشيد. ما تنساوش تابوناو معنا وبارطاجيو لاشين مع الأصدقاء ديالكم. شكرا. اليوم غادي نشوفو ان exercice sur le journal et les factures. L'exercice كيقول le 1-1 2000 achat de marchandises 50 000 dirhams hors taxe, c'est bon, hors taxe. La remise 2%, escompte 1%, TVA 20%, réglé par chèque. La facture doit numéro 1. C'est bon. نهار 5 في 1/2000 achat de marchandises وكذلك دابا 200 unités par 100 درهم. Pour chaque unité, la remise 2%, remise الثانية 3%, escompte 2%, TVA 20%, réglé par chèque. La facture doit numéro 2 10 في 1/2000 vente marchandise 40,000 درهم hors taxe, remise 2%, TVA 20%, réglé en espèces, facture doit numéro 3 نهار 15 1/2000 retour de 50% de marchandises sur la facture FD1 اللي هي هذه. c'est bon. 50% ديال 50,000 درهم hors taxe. c'est bon. مزيان. Travail à faire, établir les factures de ces opérations, passer les écritures au journal de l'entreprise. شنو غادي نديرو؟ pour les factures. La facture doit numéro, c'est bon, FD1 montant brut شحال 50,000 درهم. c'est bon. La remise de pourcent كنهزو 50,000 درهم مضروب في جوج مقسوم على 100 كتعطيني 1000. سي بون. هاد 50,000 درهم نقصو منها لا روميز اللي هي 1000 كتعطيني 49,000. سي بون. هادي هي لو نيت كوميرسيال. سي بون. لي ريدكسيون كوميرسيال شنو كيعطيوني؟ لو نيت كوميرسيال. سي بون. هاد لو نيت كوميرسيال هي باش غادي نخدمو l'achat de marchandises ولا la vente de marchandises. غادي نشوفوها. سي بون. ليسكونت شنو قلنا؟ 1% 1% ديال 49,000. لو 1% ديالها 49,000 مضروب في 1 مقسوم على 100 490. سي بون. 49,000 ناقص ليسكونت اللي هي 490 كيعطيني لو نيت فينانسي. سي بون. remise غابي remise غابي restore كيما قلنا هاد ثلاثة لي ريدكسيون سو سون دي نيت كوميرسيال. هنا لو نيت فينانسي. سي بون. 48,510 كنضربوها في لا تيفيا. سي بون. كتعطيني 9,702. هذا هو لو مونطون تيفيا. هنا كيكون بلس لو بلس 48,510 زائد 9,702 لا تيفيا كتزاد لو نيت تابيي 58,212. شنو كنديرو بوغ لونغوجيسترومون ديال هاد لا فاكتور؟ هاد لا فاكتور بوغ لونغوجيسترومون ديالها ما كنهزوش لو مونطون بغيت وانما كنهزو لو نيت كوميرسيال اللي هي 49,000. l'achat de marchandises c'est une charge pour l'entreprise. c'est bon. ce sont 10 charges. achat de marchandises, c'est bon. achat de marchandises 49,000. la TVA récupérable sur charge وكذلك شحال 9,702. سي بون. ديما لاشا مع لا تيفيا ديالها، الفونت مع التيفيا ديالها هاهي. سي بون. لاشا دو مارشانديز تيفيا ريكوبيرابل سور شارج. سي بون. باش خلص هذا السيد ها هو كما كتشوفوا راه شفنا في لي فيديو اللي من قبل. par chèque c'est la banque, espèce c'est la caisse, achat à crédit fournisseur, vente à crédit le client. c'est bon. هذا الربعة اللي كون تعقلوا عليهم. c'est bon. هادو هما لي مويان دو ريغلومون اللي كاينين. مزيان. خلص بالشيك يعني لا بنك إن مونطون لو نيت تاع بيي 58,212. سي بون. لا بنك
في لو كريدي ديالي. سي بون. ليسكونت اوبتونو مع لو موين دو ريغلومون. سي بون. سي ان برودوي بور لا سوسيتي. سي بون. اللي هو 490,000. سي بون. منين جاونا الفلوس؟ من لا بنك. فين مشاو؟ لاشا. devient l'argent ou va l'argent. C'est bon. عقلوا على هذا البرانسيب. منين جاو؟ فين مشاو. C'est bon. La facture doit numéro FD2. Le montant brut 200 مضروب في 100 اللي هو 200 unité مضروب في 100 اللي هو لو بري يونيتير. سي بون. كتعطيني 20,000. هاد 20,000 كنضربوها في جوج مقسومة على 100. هاد لي ريدكسيون كوميرسيال عقلوا عليهم. كنسويفيو لي ريدكسيون الا كانوا بنفس النوعية ريميز كنسويفيهم كما هما محطوطين. سي بون. وكذلك لي ريدكسيون كاملهم كوميرسيال. كنبداو بلي ريدكسيون كوميرسيال هما الاولين كيعطيوني لو نيت فينانسي لو نيت كوميرسيال. هاد لو نيت كوميرسيال علاش كنخدمو ليسكونت كيعطيني لو نيت فينانسي. سي بون. الريميز الاولى 2%، يعني 20,000 مضروب في 2 مقسوم على 100 كتعطينا 400. لو موان ديالو لا ديفيرونس ديالهم 20 ناقص 400، 20,000 ناقص 400 كتعطيني 19,600. كنضربها في 3 مقسوم على 100 كتعطيني 588. لا ديفيرونس وكذلك كتعطيني ديك الساعات لو نيت كوميرسيال الثاني. هذا باش غادي نخدمو لاشا ولا لا فونت مارشانديز. سي بون. اللي هو 19,012. سي بون. مضروب في 2 مقسوم على 100 باش نحصلو على ليسكونت 380.24 ناقص 19,012 ناقص 380.24 كيعطيني لو نيت فينانسي اللي هو 18,631.76. هذا مضروب في 20 مقسوم على 100 كنحصلو على لو مونطون تيفيا اللي هو 3,726.35. لو توتال ديالهم هاد جوج لو نيت فينانسي بلس لو مونطون تيفيا كنحصلو على لو نيت ابيي اللي هو 22,358.11. سي بون. باش نخدمو لا فاكتور ديالي كاين عندي لاشا وكذلك اشا مارشانديز. بشحال شريت السلعه؟ شريتها بهاد المونطون اصلا طبقوا عليه لي ريدكسيون كنهزو اشا مارشانديز اللي هو لو نيت كوميرسيال الاخراني اللي هو 19,012. سي بون. 19,012 تيفيا ريكوبيرابل سور شارج ديما مع لاشا. سي بون. ولا مع لا فونت هي. سي بون. 3,726.35 كنحطوهم في لو تي بي او فالارجون. منين جاونا؟ فين مشاو؟ سي بون. فين مشاو؟ لاشا. فين جاو؟ من لا بنك. سي بون. لو نيت ابيي هو لو موين دو ريغلومون اللي هو لو شيك اللي هي لا بنك 22,358.11 منين جاو؟ من الكريدي. سي بون. او ليسكونت اوبتوني عاوتاني اللي هو 380.24. مزيان. لوبيراسيون الاخرى لوبيراسيون الثالثه اللي هي لا فاكتور جوا لو نيميرو اف تي 3 مونطون بروت 40,000 مضروب في 2 مقسوم على 100 كتعطيني 800. لا ديفيرونس 40,000 ناقص 800 كتعطيني لو نيت كوميرسيال. سيتي ريدكسيون كوميرسيال 39,200. هاد 39,200 هي لاشا ولا لا فونت المارشانديز ماشي هادي. سي بون. نضرب في 20 مقسوم على 100 كتعطيني لو مونطون تيفيا اللي هو 7,840. البلوس ديالي لا صوم ديال هاد الجوج كنحصلو على لو نيت ابيي اللي هي 47,040. سي بون. هي فونت مارشانديز 39,200 تيفيا فاكتوري ديالها
ديما لا فونت كتكون تيفيا فاكتوري، لاشا كتكون لا تيفيا ريكوبيرابل سيرشارج. عقلوا على هاد لي كونط سي بون. تيفيا فاكتوري اللي هي 7840. لو توتال سي لو نت ا بيي اللي هو 47040. كندوزو لا فاكتور افوار، هي 50% من لا فاكتور الاولانيه. 50,000 نضرب فين حصلنا على هاد 25,000 من 50,000 نضربها في 50 مقسومة على 100 يعني 0.5 النص ديالها سي بون. هي 25,000 كنطبقو عليها، عقلوا عليها مزيان، كنطبقو عليها نفس لي ريدكسيون اللي درنا في لا فاكتور الاولى اللي هي هادي ريدكسيون ريميز 2% ليسكونت 1% تيفيا 20%. كيما تحطو لينا هادوك لي ريدكسيون اللي طبقنا على لا فاكتور دوا اللي غادي نطبقو على لا فاكتور افوار سي بون. مزيان، ها هي الريميز ليسكونت تيفيا سي بون. لو مونطون بروت 25,000 نضرب في جوج مقسومة على 100 كتعطيني 500. هذه هي المونطون دو ريميز. لا ديفيرونس 25,000 ناقص 500 كتعطيني لو نيت كوميرسيال اللي هو 24,500. هاد 24,500 مضروب في واحد مقسومة على 100 سي بون كتعطيني 245 سي بون. لا ديفيرونس وكذلك كتعطيني لو نيت فينانسيي اللي هي 24,255. هاد 24,255 نضرب في 20 مقسومة على 100 كتعطيني 48,51. 4,851 لا صوم ديال هاد الجوج سي بون كتعطيني لو نيت افوار سي بون. هادي هي لا فاكتور افوار 29,106 سي بون. غادي نمشيو لونجسترومون ديالها. لونجسترومون ديالها هو العكس ديال هاد لوبيراسيون، العكس ديالها. لي كونط ديبيتي اللي غادي يكونوا في الكريدي، لي كونط اللي كاينين في الكريدي سي بون، اللي كاينين في الكريدي هما اللي غادي يكونوا في الديبي سي بون. غادي يرجعوا لينا الفلوس سي بون. لونطري دارجون سي بون من لاشا د مارشانديز حيت كاين روتور ب 24,500. اشا د مارشانديز 24,500 سي بون. تيفيا ريكوبيرابل سيرشارج 4,851 سي بون. فين غادي يرجعوا، فين غادي يمشيو لا بونك اللي هي 29,000 سي لو نيت تاع افوار 29,106. طبقات واحد لا ريدكسيون فينانسيي اللي هو ليسكونت اوبتوني سي بون 245 في لو ديبي ديالي سي بون. نتمنى يعجبكم الفيديو ديالنا وما تنساوش تابوناو معنا في لاشين ديالنا وتبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم. شكرا.